عليكم خوتي وخواتاتي، كي راكم غاية؟ لاباس؟ الحمد لله يا ربي. اليوم جيتكم بواحد الوصفة، ياكم والفتوني كي تشوفوا الكاسه عرفوا باللي كاينه عجين. غادي ندير معاكم ميني بيتزا. نروحوا المقادير الوصفة. عندي في الميني بيتزا انا غادي ندير كمية كبيرة شوية. غادي ندير زوج كيسان حليب دافي، ندير كاس زاوج، مغرف كبيرة خمارة، مغرف كبيرة سكر، زوج مغارف زيت، وغادي ندير زوج مغارف زيت زيتون. الحليب انا درت زوج كيسان، تبغوا تعوضوا الحليب بالماء ولا كاش عندك حليب لحظة، لا ما عندكش حليب عندك لحظة ديري لحظة، ولا ما عندكش لحظة ديري كيفي. انا درت زوج كيسان حليب، ولا عندك غير كاس حليب ديري كاس حليب وكاس ماء. هذا ما كاين. مغرف الاولى تاع زيت زيتون، مغرف زيت، حبه بيض، والملح عينك ميزانك. في هذيك طبعا نزيد هذيك شوية مش عارفه علاه. نخلطوا كاع هاد المكونات. بغيت نقول لكم حاجة، كي تخلطوها البيض اختياري، تبغي ديري بيض تبغي ما ديريش، عندك ديري ما عندكش ما ديريش. هذا كان لمو بالفرينه. وهنا غادي نستعمل يدي باش نلم العجينة، تلم لكم مليح، ما تلموها يابسة يابسة، ما تلموها طرية طرية، تكون مليحة. هنا بعد ما لميتها نعجنها شوية باش تطرى تولي رطبه. هنا بعد ما عجنتها دوك شوفوها القوام تاعها مليحة، نجمو ناخذ دوك نخلوها تخمر، نغطوها بصاشيه، نزيدو لها سربيته برد شوية، خلوها تخمر ومن بعد شوفوها. هنا بعد ما خمرت لنا نجيو نديغازوها. ونخلوها تاني زيت شوية ونحلوها. بعد ما ريحت العجينة حليتها وغادي نطبعها. انا غادي نطبعها بهذا تاع الغلايه، نتوما شوفوا باش تطبعوها. بعد ما طبعتها كي تجي مدورة نحطها دروك في الصينية. هنا بعد ما طبعتها، هنا بعد ما حليتها وطبعتها دوك نديروا la sauce. La sauce انا ما وريتكمش كي خدمتها، انا كانت عندي واجدة صوص تاع بيتزا. هاي لا هادي درت فيها غير طوماطيس حبه ميكسيتها ومع لا استغفر الله، طيبت الطوماطيس والبصله، حبه بصله حبه ثوم، ودرت رند ودرت حرور وفلفله حمراء، وما درتش الزيت، ما ديريش كاع الزيت، وديري حرور فلفله حمراء، هذا ما كان، والملح، وميكسيهم كي يطيبوا ميكسيهم تولي لك كيما تاعي. هاي لا قوام ثقيل نديرها. هذه العجينة البيتزا ناجحة، تعتمديها في رمضان ان شاء الله، راه على الابواب ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والعافية. ديريها، راهم يحطوها في الاعراس، راهم يديروها يجوك الضياف ثاني، ديرها كمقبلات، ترافقيها مع حريره ولا مع شوربة ولا مع سوب، تجي خفيفة ومليحه. انا درت لها ال thon، غادي نديرها بال thon. تبغي ديري بالدجاج، تبغي تخليها هكا الفرماج وحبه زيتون، هذا مكان. تبغي ديري كيفي thon، ديري thon. انا غادي ندير شوية thon. هنا بعد ما درت ال fromage râpé فوقه، دروك ندير حبيبه تاع زيتون فوقه. درك بعد ما كملت ندخله الكوشة، تكون حامية نص ساعة قبل ما تدخلوه، نطيبوه من تحت، ما نشعلوه من الفوق. هذا ما كان. دوك من بعد نشوفوه. هنا بعد ما طابلنا، ها شوفوا شكله كي يخرج، حبه كي جات شابه. ها نحل معاكم حبه يجي. وصفه ناجحة، نتمنى تجربوها وتنال اعجابكم. ما تنسوش تدعموني. سلام.